في حالات الطوارئ التي لا يمكن فيها إيقاف السيارة بالطريقة العادية، يمكنك اتباع الإجراءات التالية. اضغط بإحكام على دواسة الفرامل بكلا القدمين ضغطة واحدة. لا تضغط الفرامل بصورة متكررة، فهذا يؤدي لزيادة الجهود اللازمة لتخفيض سرعة السيارة. حرك ذراع تبديل السرعات لوضع اللا تعشيق N. بعد تخفيض سرعة السيارة، قم بصف السيارة في مكان آمن بجانب الطريق، وبعدها أطفئ المحرك. إذا لم تتمكن من تحريك ذراع تبديل السرعات لوضع اللا تعشيق N، حافظ على دواسة الفرامل مضغوطة بكلتا قدميك لتخفيض سرعة السيارة بقدر الإمكان. أطفئ المحرك وأدر المفتاح لوضع الكماليات ACC. ستفقد السيارة قدرة التعزيز الآلي للفرامل وعجلة القيادة، وهذا يجعل ضغط دواسة الفرامل صعباً وتدوير عجلة القيادة ثقيلاً. لذلك حاول تخفيض سرعة السيارة قدر الإمكان قبل إطفاء المحرك. تجنب نزع المفتاح، لأن ذلك سيؤدي إلى عدم إمكانية تدوير عجلة القيادة. لإيقاف السيارات المجهزة بالنظام الذكي للدخول أثناء حركتها، احتفظ بمفتاح تشغيل المحرك مضغوطاً لمدة 2 أو أكثر، أو اضغطه توالياً 3 مرات أو أكثر. قم بصف السيارة في مكان آمن بجانب الطريق.